أزمة في العالم كله، خلي بالك عشان برضو نكون منصفين. في العالم كله في أزمة في رقم 9، اللاعب اللي هو الاسترايكر، الراجل الهداف ده في أزمة شوف حضرتك كبيرة. من شويه قلت ايه، وسام ومايلي هما الاثنين دول هدافين الدوري الموسم ده. طبعا. طب يعني طبعا دول اهو مش مصريين. ماشي، انت عندك برضو، ما انت عندك في طلائع عندك عمر السعيد، برضو لعيب كويس جدا، صح. هايل بصراحة، من اللعيبة الكويسين. في عندك في زد، زد برضو اوفا. يعني في لعيبه بتظهر، بس التنافس ما بين اللعيبه الاجانب واللعيبه المصريين. طب هو الطلبات دي شائعه لانه الاتحاد نفى اظن الموضوع، ولا في تفكير بالفعل جوه اتحاد الكوره؟ لا، في تفكير، هو في تفكير في كده، زي في تفكير في دوري المحترفين لم يتم الاقرار الرسمي. المحترفين، دوري المحترفين مجرد اقتراح ان دوري المحترفين هيبقى من دورين، وهيطلع الاول دورين، ويطلع الاول والثاني والثالث لدوري الممتاز، والثلاثه في المركز الاخير ينزلوا دوري المحترفين. فده كلام بالنسبه لدوري المحترفين. ده مجرد اقتراح، هل يتم تنفيذه على ارض الواقع؟ اشك، لان 7 لعيبه او 7 لاعبين، انا هيبقى في الزام، هيبقى في الملعب هيبقى في 4 لاعبين مثلا على سبيل المثال، وفي 3 بره. حكايه حارس المرمى، لو انت بقى هتعمل 7 لاعبين وهتوافق عليها اذا كان ده اقتراح، فايه المشكله اللي من 7 يبقى من ضمنهم حارس مرمى؟ مش 7 وحارس، لا يبقى طبعا يبقى من 6 لعيبه وحارس مرمى. وفي الحاله دي مفيش نادي هيجيب لك حارس مرمى على فكره. يعني انت اديله الحريه وقول له حارس مرمى، يجوز ان انت تضمه من ضمن ال7 اذا تمت الموافقه عليه. حتى لو ما بقاش 7 هيبقى 6، وقد تكون بالونه اختبار. خلي بالك، هو اتحاد الكوره دايما بيعمل كده، يعمل لك البالونه ويشوف بقى حد هيفرقعها ولا هتمشي. لو طارت في الهواء يقول لك هنفذها. الهدف من زياده اعداد المحترفين ايه؟ يعني ايه الهدف؟ لا، الهدف هم بصوا للدوري السعودي والدوريات العربيه، فكره تسويقيه يعني. طبعا. فقال لك لا، احنا لما يكون لعيبه ليها اسم كبير، وخاصه على فكره في لعيبه بتبطل كوره عايزه تيجي تلعب في مصر. يعني مثلا لعيبه كبيره، مش عايز اقول لك اسامي كبيره عايزين زي يلعبوا. مودست مثلا. لا، ده مودست ده راجل اللي بيعتزل هنا في مصر، بيبطل كوره. أيوة. ده مودست ده ازمه. لكن انا اقصد في لعيبه تانية، يعني في لعيب اللي بتاع تشيلسي اللي جه لعب في وادي دجله، لو تفتكر، عايز افتكره لك، الفرنساوي ده. ايوه فرنساوي. وكان جه برضه يلعب. ففي لما تعمل انت في جمهور، وفي ترجع الجمهور الملعب، يعني اقصد، وفي اغراء من الناحيه الجماهيريه، شركات الراعي هتجيلك، وبالتالي كل اللاعبين اللي احنا بنشاور عليهم، اللي احنا بنشوفهم، هيجوا مصر، في اهلي وزمالك وبيراميدز وكله، حسب القوه الشرائيه لكل نادي. لكن انا بقول عداله المنافسه. انا اتمنى ان يكون في تخطيط على سواء ذكاء اصطناعي او حد محترف يشتغل الشغلانه دي ويتقاضى اجر عشان نقدر نحاسبه. لكن لما تيجي تقول لحد، تقول له انا، ما انا يقول لك انا متطوع، لا يا سيدي، ده انت غرقتنا.